أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعيذ نفسي بالله العلي العظيم. وقل جاء الحق وذاق الباطل إن الباطل كان ذوقا وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر كان يئوسا. قل كل يعمل على شاكلته فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا. ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. صدق الله العظيم.